ما شغلك. بعدين هاي البنت سورية، نحن امبارح طلعنا معها، ما قللنا ادبها، ادب، ما حكينا معها بشيء، ما تطاولنا عليها بشيء، ما ازعجناها، ما كذا، عم نحاول نغير لها جو ونضحك معها ونمزح معها، صح الحكي ولا لا يا بنت؟ يعني اذا نحن غير محترمين كانت البنت ما اليوم طلعت معنا، واذا عم دخلها بمشاكل كانت اليوم ما طلعت معنا. فلا تكون مثل الحيوان في قطيع ماشي وشو ما قالوا له اعمل بيعمل. خلي عندك مبدأ وشخصية. عم تكرهونا نطلع لايفات من قصة انسخوا وما انسخوا، واللي ما عجبه لا يتابعنا ويطق راسه ب 600 حيط. تمام، قبعت معي وصار واصلة معي لهون. ها يعني عم نحترمكم ونداريكم ونسمع كلامكم ونقرب، نحاول نرقع هون ونرقع هون، بس انتم تماديتوا. اللي ما عاجبه يعمل unfollow علنا، unfollow ونقلع برا. اللي ما عاجبه، تمام، ما راح ادي ابعد معي، لا تمام. اللي ما عجبه unfollow ويمشي وخلص. يلا حلوا عن طيزي يا زلمه.